المسؤولية، وعرفتوا بنفس الوقت هذا العطاء اللي بيعطيه المعلم للطلاب من وقته، من جهده، من تعبه، من كده. فأنا بتمنى تكونوا تقدرتوا هذه المسؤولية، وإن شاء الله تكون تجربة ناجحة بالنسبة لكم، مشان كمان تحملوا مسؤوليات القادمة هي أكثر بالنسبة لكم. وتعرفوا إنه في شيء مستحيل بالحياة، نحن نبحث عن القوة وهي القوة موجودة داخلنا، وإن شاء الله كل إنسان يستعمل قوته ليوصل لأهدافه ويحقق أحلامه. بالنجاح للجميع، مشكورين. شكرا لك. بدنا نبدأ مع أول فقرة فنية اللي هن لهم زمان بيعزفوا عود وتميزوا فيها كثير، مع طالب نجر عواد وتمام الصباغ. سمعت وتريح. الله يرحمه. تعيش يخلي امواتك. وين ساكنة؟ أنا حاليا مع بنتي. بنتك وين ساكنة؟ معاي. انت وبنتك وين متشحرات؟ مع بعض بنفس المحل. في الليل انت وبنتك وين بتنقبروا؟ بالأوضة. خالتي انت منين؟ أنا منين؟ انت منين؟ بعرض ابوي انه انا منين؟ انت منين؟ ما عم بسألك انت منين؟ عايشة منين؟ مشح منين منين منين؟ بتعرفوها نين مشحرة نين؟ منين تعرفوا نين هون؟ نين بآخر الدنيا الوجبة بجتهد عليها. آخر الدنيا. حد العفولة غاد على الشمال. قرية نين. قرية نين. علت لي ضغطي انت اليوم. شو بنتك بتشتغل؟ بنتي بتشتغل بالكاجينو. شو بتشتغل؟ معدون ليلى. شو بتشتغل، رقاصة؟ لا عجا شو رقاصة خرب بيتك. لكان؟ خشفانيت. الا تشتغل معلمة احشان. وجوزها مكيف؟ المعلمين بتشرشحوا اليوم، ايش؟ جوزها مكيف؟ ايه مكيف، بتروح ربطات بشار على البيت. خرب بيت، كيف صحتك؟ صحتي زي الحديد. مرة عمرها 80 سنة فيش عندها ولا أي مرض؟ يعني غصب عن الدنيا بدك تمرضني؟ عندي دشكين ومقدح ومفرقة. شو معلمة عمار؟ شو بدك؟ فيش عندك ولا أي مرض ولا إشي؟ شيلي شيلي. استنى تفكر. فكري. عندي مرض صغير دكتور محمد قال لي عنه. قدش. ايش هذا؟ قدش. منين جاكي هذا؟ من الشمام. شو من الشمام؟ من الشمام بيجي القدش بنتي لاخر فترة. خرب بيتك، طب بعدي بعدي عني. قدش يعني HDMI. قصدك ال HIV؟ هي هاي اللي هي هذا حبيبي، بنت اشغل بالعلاقات الدبلوماسية. ولا دبلوماسية ولا اجتماعية، بعدي عني. عني. شكرا. إيه اكلاتي بتاكليهاش؟ يعني شاين اشي محمض رايح تاريخه خربان بحطش بتمي. ليه في حدا باكل اكلات محمضه ورايح تاريخها؟ شكلا وعشقناه ووهبناه ضياء وظلالا وتعبدنا لدى محرابه، وكم عزفنا أغنيات البهجة الكبرى له، وحين هبت رياح تلاشى ما تبقى منه بالجراح. بعض ذكرى منه هيأنا لها نعشا وقبرا ودفناها بصمت وتركنا عنده آخر زهرة. من حضرة الشاعرة؟ من غيري أنا قلبي اللي امتلى بعيون حلوين، رقصني أنا، دلعني أنا، حبيبتك أنا، بس هي مين؟ أنا هي أنا من غيري أنا قلبي اللي امتلى بعيون حلوين، رقصني أنا، دلعني أنا، حبيبتك أنا، بس هي مين؟ أنا حيفا أنا من غيري أنا. نشكر الشاعرة الفلسطينية الكبيرة فدوى طوقان على هذه المداخلة الرائعة وانفعالها الكبير، وختامها مسك مع أمير الشعراء الشاعر المصري بموت الكتاب. ونعزي مدرستنا ونعزي مجد الشمس ونعزي العالم العربي كله. رحم الله الكتاب وأسكنه فسيح جنانه، وندعو الجميع للدفن. خلوني احمل الجنازة، يلا احملوا شباب، شو عم تعمل؟ يلا يا كتاب الغالي وينك؟ نحن رفاقك فاقدينك. مدرستنا اليوم كلها حدي كرمال عينك.